السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. في البداية وقبل ما بنبدأ كلامنا دايما وزي ما احنا متعودين بنحب نسمي ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. النهاردة كده أنا جاية لكم بفيديو جديد، روتين من المطبخ. أنا طبعا بقالي فترة طويلة ما بطلعش معاكم، وده لظروف خاصة. بس إن شاء الله بإذن الله نبدأ تاني من جديد، وعشمنا في ربنا ثم فيكم ان احنا نرجع تاني زي الاول، وحبايبي اللي كانوا بيتابعوني يرجعوا يتابعوني تاني ويدعموني تاني، وربنا ان شاء الله يوفقنا ويوفقكم باذن الله. هنا طبعا انا كنت منظفه المطبخ عندي زي ما انتوا شايفين كده. قمت كان في طبعا شويه مواعين كده في الحوض مكان الفطار، غسلتهم ومسحت البوتاجاز عندي اهو بالشكل ده كده، والمواعين برضو خلصتها كلها. وهنا انا حاطه غسيل في الغساله، وطبعا كل حاجه عندي اهي في مكانها يعني ونظيفه. هنعمل طبعا النهارده مع بعض الغدا، وهو عباره عن سمك. تمام زي ما احنا شايفين كده، لسه ما نضفتهوش. هعمل معاه شويه مسقعه، وهعمل رز صياديه وشويه سلطه. احنا عارفين بقى ان احنا في سقعه دلوقتي، وبصراحه السمك مطلوب قوي في الشتاء. يعني انا عن نفسي ما بحبش خالص اكل السمك في الصيف، بيبقى تقيل طبعا. انما الشتاء بصراحه اي حاجه بتتاكل بتدفي وبتبقى كويسه. فالنهارده كده هنبدا مع بعض ان احنا هننضف السمك. طبعا حبايبي كلهم عارفين ازاي السمك بيتنضف، وكلنا نضاف وكلنا بنعرف نعمل كل حاجه، بس ادينا ايه يعني بنستفيد من بعض. فهنضف كده السمك وهرجع لكم تاني ان شاء الله. هنا بقى كده انا كنت نضفت السمك اهو بالشكل ده. انا بحب اشيل الخياشيم بتاعته، ما بحبش اسيبها، وطبعا بغسله من جوه كده غسله كويسه. باي حاجه بقى، اي حاجه عندك كده بتحبي تغسلي بيها، حته فوطه انتي مخصصاها للسمك، فانيلا نظيفه، اي حاجه. المهم ان انتي ما تسيبيش فيه الحاجات السمراء اللي بتبقى جوه. تمام. وملحته طبعا، حطيت له ملح وخل وليمون. هسيبه بقى كده. وعندي هنا دي بتنجانية علشان خاطر اعمل مسقعه. ما عنديش شطه بصراحه ولا فلفل ولا حاجه، فانا هكتفي بالبتنجان بس. هقشرها كده واقطعها وارجع لكم تاني. عندي هنا بقى كده انا كنت اهو غسلت البتنجان، قطعته الاول. طبعا التقطيعه دي حسب رغبتك انتي، انا بحب اعمله مكعبات كده، حابه تعمليه شرايح مفيش اي مشكله خالص. وطبعا حطيته في ميه بملح. الزيت كده عندي قدح اهو. دي طاسه عندي بقلي فيها بطاطس. طبعا انا كان الاول يا جماعه كان من الصعب قوي ان انا اقلي حاجه مكان حاجه بصراحه. كنت اقلي البطاطس لوحدها بزيت مره واحده بس، واغير الزيت المره الثانيه. البطاطس ما كنتش اخد الزيت بتاعها اعمل منه بتنجان. كنت احب كل حاجه بصراحه ليها زيت لوحده يعني. بس طبعا في ظل الظروف اللي احنا فيها، واحنا عارفين ان كل حاجه غاليه، فطبعا على قد ما بنقدر بنحاول ان احنا ما نهدرش في حاجه، واللي نقدر نوفر فيه بنوفر فيه طبعا. فانا عندي هنا ده زيت مكان قليه بطاطس، طبعا مش هرميه. هقلي فيه البتنجان بتاعي، ولو لقيته كمان يسمح ان انا اقلي فيه السمك مش هقول لا بصراحه، لان هو يعني معلش انت بتقلي فيه حاجتك انت، ودي حاجه نظيفه انت اللي بتستخدميها يعني واثقه فيها. فما عادش في مجال بقى دلوقتي ان احنا ايه نهدر في اي حاجه في ظل الظروف اللي احنا فيها دي كده. بوزع بقى البتنجان عندي كده في الطاسه او في الصينيه بالشكل ده كده. على ما يتحمر بقى هحط حله ثانيه على النار، هعمل فيها الصلصه بتاعه المسقعه. هضرب الطماطم في الخلاط وبعد كده هرجع لكم تاني. كده عندي اهو البتنجان كان اتحمر، هشيله بقى. انا بصراحه دورت في التلاجة لقيت شطه خضراء، فهحط برضو قرنين كده
انا مش عامله كتير يعني، هو طبق بس، لان عندي الولاد مش بياكلوها، بس هي بصراحه بتبقى حلوه يعني كده. اهم كده، هما دول اللي انا هحطهم. هيتقلوا بس كويس كده وهطلعهم. عندي بقى هنا كده ده الثوم اللي هعمل بيه هحشي بيه السمك، وهاخد برضو منه حتة للتسبيكة او الصلصة بتاعة المسقعة. هنا عندي ده توم، وده كمون محوج، ودي شطة مفرومة او هريسة شطة، وملح وقرن فلفل اخضر. تمام. هاخدهم هنا كلهم كده طبعا، هحطهم في الهون وادقهم وارجع لكم تاني. كده انا كنت دقيت اهو الثوم مع الشطه الحمراء مع الشطه الخضراء مع الملح مع الكمون. اهم حاجه بقى عندي ان انا بحط على الخليط ده او الدقه دي حبه خل، يعني حوالي معلقه كده بس مش كتير، ودي بتدي ريحه حلوه قوي اهو. هنقلبها كده كويس، نقلب الثوم بتاعي مع الخل اللي انا حطيته دلوقتي بالشكل ده اهو. وهنا كده بقى مجهزه حله على النار فيها شويه زيت علشان خاطر اعمل فيهم التسبيكه بتاعه المسقعه. وهنا طبعا دي الشطه الخضراء بعد ما حمرتها هوسع لنفسي كده، هشيلها اضيفها مع البتنجان اهو. دايما عودي نفسك وانت واقفه في المطبخ تحطي اي حاجه كده، تحطي عليها المعالق بتاعتك مكان الزيت والحاجات دي علشان خاطر ما تبهدليش البوتاجاز. طبعا بتبقى في حاجات مخصوصه كده، المعالق بتبقى واخده شكل المعلقه، بس يعني ايه، احنا مش هنقف على حاجه، يعني هنشغل دماغنا كده، واي طبق او اي حاجه هيقضي الغرض. تمام. الزيت كده اتاكد ان هو سخن معايا، واقوم حاطه معلقه من الخليط ده بالشكل ده كده. مش قادره اقول لكم بقى ريحه الخل مع الدقه دي بتبقى ريحتها خطيره يا جماعه، والله جربوها كده ومش هتندموا. انا عارفه طبعا ان كلنا بنعرف نعمل المسقعه، يعني دي حاجه مش يعني مش صعبه قوي ولا كده، بس احنا في تريكات كده، ممكن انت تضيفي لي حاجه انا اضيف لك حاجه، ودينا بنتعلم من بعض. ممكن احط كمان حته، هو الفرن معايا ما جاش ناعم قوي بس مش مشكله يعني حلو. انا كمان ما بحبش اصفي الطماطم بتاعه المسقعه، بضربها ضرب كويس كده في الخلاط وبتبقى ناعمه، وبعد كده بحطها عادي ما بصفيهاش. طبعا باقي الخليط اللي عندي ده للسمك، هحشي بيه السمك. اتمنى طبعا منكم ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب عشان يوصلكم مني كل جديد. التومه هتتحمر كده وهنزل بالطماطم تتسبك وهرجع لكم تاني. هنا كده انا كنت نزلت بالطماطم اهي، بقلبها كده بالشكل ده. طبعا نخلي بالنا كويس قوي لما نيجي نحدق الحاجه، نراعي ان احنا حاطين في الدقه دي الملح والكمون والخلطه كلها مظبوطه يعني. لو لقينا بقى نفسنا محتاجين ملح تاني مفيش اي مشكله، بنزود الملح. تمام. هغطيها بقى كده لحد ما تتسبك، وبعد كده هحط فيها طبعا البتنجان والشطه اللي انا قليهم. وده السمك طبعا زي ما انا قلت لكم اهو متملح ومحطوط في الليمون والخل والملح بتوعه. هعمل الرز دلوقتي، هبشر البصلايه وارجع لكم تاني. هنا بقى كده جبت حله تانية هعمل فيها الرز، حطيتها على النار وحطيت فيها شويه زيت، وهنا كنت بشرى البصل ده كده هنزل بالشكل ده. الرز ده طبعا حسب الرغبه، في ناس بتحب وفي ناس تانية بتحب لونه فاتح، ده حسب بقى رغبتك انتي، وبتتحكمي فيه من البصلايه اللي عندك. تمام.
عايزه الرز يبقى غامق كده وكويس، بتحطي له بتحمري البصله زياده، يعني عايزاه يبقى فاتح، البصله بتبقى متحمره نص نص. انا كده هحمر البصله حسب ما انا بحبها او متعوده عليها، وهغسل الرز وهرجع لكم تاني. هنا بقى كده اهو انا كنت وصلت للون البصله اللي انا عايزاه. بحط بقى الميه اللي عندي دي، ميه كده مكان الطماطم بتاعت المسقعه، رحت احط عليها الميه كده، وهحط بقى الملح بتاعي واسيبها تغلي، وبعد كده هسقط الرز. انا المعلقه وقعت مني جوه ما اخدتش بالي. هطلعها والميه تغلي واسقط الرز وارجع معاكم تاني. وهبص هنا كده على التسبيكه بتاعت المسقعه، على ما اعتقد كده كويسه. هشغل بس الفلاش علشان تبقى واضحه ليكم اهي كده، اتسبكت كويس. هطفي عليها النار وهنزل بالبتنجان والشطه الخضراء اللي انا قلياهم بالشكل ده اهو. مش هقلبها عشان البتنجان عندي ما يتهريش، هسيبها كده واغطي عليها. الميه زي ما قلت لكم هتغلي وارجع لكم تاني. هنا بقى كده انا طبعا كنت خلاص حطيت الرز على النار اهو بالشكل ده كده وتشرب تمام. معلش الكاميرا بس جه عليها البخار. هديله تقليبه كده وهيبقى تمام كده. وعندي هنا بقى ده كده السمك، انا كنت شطفته شطفه اخيره طبعا وحشيته اهو الثوم بتاعه، ودلوقتي هبدره كده بالدقيق. وعندي بقى هنا السلطه بتاعتي. السلطه دي بقى بدعي فيها زي ما انت عايزه. انا الموجود عندي الخس اهو، ورقتين من الخس كده بالشكل ده، وعندي جزرايه وطماطم وقرن فلفل اخضر، وعندي هنا دول عودين من الخضره تمام. وبصلايه، هجيب البصلايه واقشرها دلوقتي. انا اهم حاجه عندي في اي سلطه يا جماعه البصل بصراحه، سواء بقى في سلطه سمك او سلطه مشويات او اي سلطه بحب فعلا فيها البصل تمام. في ناس بتحب تحط عليها فصين توم، اللي يريحك حطيه. ده هنا طبعا باقي عندي حته من الدقه ديت، هنرميها؟ لا طبعا مش هرميها، هجيب كيس كده زي ما احنا شايفين من بتوع اللبن دول تمام. احط كده في ايديا بالشكل ده كده، وهاخد حته التومه دي هشيلها في الفريزر او في التلاجة. اي دقه سمك تانية هاخدهم وهحطهم، مش هيقولوا لي لا تمام اهو بالشكل ده كده. دول الحبه اللي باقيوا عندي. اي حاجه تقدري ان انت توفريها وما تهدريش فيها ما تقوليش لا تمام. انا هنا قصيت الكيس كده من فوق عشان ما يبقاش كبير قوي، وحبه الدقه اهم هلفهم واشيلهم في الفريزر، وهعمل السلطه وهقلي السمك والرز ده هيستوي وهوريكم الشكل النهائي للاكل. هنا بقى كده كان الشكل النهائي للاكل اللي عندي. ده الرز اهو، وهنا ده كده السمك. شايفين الرز هو ده اللون اللي انا بحبه كده، ما بحبوش اغمق من كده ولا افتح من كده تمام. ودي المسقعه برضو اهي، جميله بصراحه، ريحتها حلوه قوي. حته الخل اللي احنا بنضيفها دي بتديها ريحه وطعم حلوين قوي. وده طبق السلطه الاساسي طبعا، فيه خضار حلو قوي، مفيد جدا وبرضو بيشبع اهو. لو وصلتوا معايا لحد هنا كده من الفيديو، يا ريت ما تنسونيش في لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.